الجنوب ودخلت معاه، صنفتها بدل ما كانت هي حرب. جنوب السودان. جنوب السودان. قلت ديل مشركين ونصارى وكده، واعلنت عليهم حرب جهاديه. ده قبل الانفصال، نعم. قبل الانفصال، قبل 2011. جيت الزرقاء في 2003، مسألة عنصرية، وقلت ديل ناس indigenous Africans وأنا حابيدهم عشان أسهل الرسالة. هذه مجموعة جبريل ومناوي. والمجموعات هذه، الفور، المساليت، أهلنا بيرقيت، داجو، تنجر، الزرقاء عموما، مساليت، هذا الشعب العظيم. طيب، دلوقتي جوك القبائل الجنيدية أو العطاوة، قلت عليهم عرب تشاد. العطاوة حتى يفهم. عطية وحمادة، اللي هم الرزيقات. والرزيقات، واللي هو ناس اللي من ضمنهم الدعم السريع، الدعم مكونات الدعم السريع. مكونات الدعم السريع، أيوة. طيب، انت قلت عليهم عرب الشتات. عرب الشتات. هل تعلم بانه عرب الشتات ديل عظم الدولة الوطنية؟ يعني أنا جدي مادبو علي، الأمير مادبو علي، جا قدير ب10,000 فارس at that time. محمود موسى مادبو، جدي لوالدي، استقبل جمال عبد الناصر ب100,000 فارس على ظهور الخيل. بكرة ده لو جا واحد من عيال زايد وعيال سعود، أنا بستقبله ب1,000,000 فارس. كيف أنت داير تخطني وراء الحدود؟ والكلام ده حسه بيقول فيه منو؟ بيقولوا فيه ناس ال DNA اثبت بانهم جايين من شرق افريقيا وغرب افريقيا. يبقى معناها في مشكله في الهويه. مساله الكراهيه دي كلها عند صراع داخلي مع النفس، وليس قبل ان يكون صراع مع الاخر. وهذا ما قاله الباقر عفيف، فانه ما لم انه نحن لن نبدع ما لم اننا نتسق مع ذاتنا النوبيه، الكوشيه، الزنجيه، الافريقيه، العربيه.